السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل محشي كرنب وكوسه وفلفل. وهنا كده بقى زي ما انتم شايفين كنت قطعت الكرنب الاول وفرغتها من بعضها وحطيت ميه مغليه فيها ملح وكمون، وابتديت انزل بالكرنب واحده واحده كده على حسب ما الحله اخدت يعني، وابتديت ان انا اسلقه وبعد كده شطفته كويس. وهنا كنت قورت الكوسه ونضفت الفلفل وقطعت الخضره والبصل بس. وهنا بقى كانت الكرومبة كده قبل ما بعد ما سلقتها يعني وكده حطيتها بقى تتصفى في المصفى كده زي ما انتوا شايفين، سيبوها تتصفى كويس. وبعد كده كنت جبت الخضرة بقى وقطعتها قطع صغيرة زي ما حضراتكم شايفين. قلت بقى قبل ما الكرومبة تتصفى كنت غسلت الفراخ كويس ونقعتها في مية وخل وليمون، وقطعت البصل بقى قطع صغيرة، ممكن تبشريه وممكن تقطعيه يعني عادي، يعني بعمل كده وكده. هنا كنت بقى قطعت الكرنب قطع وسبتها بقى في الطبق، وقلت بقى اعمل التسبيكة. هنا كنت شوحت البصلتين في زيت، وبعد كده نزلت عليهم بعصير الطماطم وقلبتهم. بقى بحط التوابل بتاعتي ملح وفلفل اسود وكمون وكزبرة وحبة نعناع. دي التوابل بتاعتي في التسبيكة بتاعة المحشي. بعد كده حطيت جبت الخضرة نزلت بيها على الصلصة وابتديت اقلب فيها. وبعد كده بطفي النار بقى، ويعني دي اهم خطوة كده، تركاية مهمة، تطفي النار وبعد كده تحطي الرز عشان الصلصة ما تشربش الرز ما يشربش الصلصة، بيبقى الرز معجن كده، لا كده بيبقى ريحته حلوة والرز معاكي بيبقى ايه جميل. وفي ناس على فكرة بتعمل التسبيكة ني في ني، يعني ممكن تعمليها كده وممكن كده، بس انا بحب الحاجة المتسبكة يعني بحس انها ليها طعم احلى. هنا بقى كنت حضرت الحاجة بتاعتي وقلت بقى اروح احشي. هنا كده كنت خلصت الكرنب، وعلى فكرة فاض منه شيلته وقلت بقى اخليه مرة تانية. هنا برضو كنت حشيت الحاجة بقى وحطيتها على النار، والمحشي ابتدى بقى يتشرب ووطيت، وبصوا الريحة وجمالها مش قادرة اقول لكم كانت عاملة ازاي، تحفة جدا. وده الشكل النهائي بقى بعد ما المحشي استوى وحمرت الفراخ، وبجد كانت أكلة جميلة جدا. مش متنسوش بقى تقولي رأيكم في الكومنتات، وتعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد.